هي معز متاع عز الدين، حكيت لنا قصتك، صحيت صاحبي وتطورت انت. اي وانا كيفاش؟ نعرفك معناتها مزروب، طبعك هكاك، c'est plus fort que toi. هي ما قبل ما تطلب القصة عربي باش تفض امورك، اصبر شوية خلينا نفهموا الساعة ما هذه المعتقدات المعرقلة. هكاك هي فرنسي، انت ملي تتولد تبدا البرمجة متاعك. شكون اللي برمج فينا؟ اولا بوك وامك، اول من يبرمج التحفون. من بعد اول ما تمشي للمكتب تصير البرمجة متاعك من المعلمين متاعك، من صحابك اللي يقراو معاك، ومن المجتمع. تتواصل القصة هذه في ال collège، في ال lycée، في ال fac، في الخدمة. بالخفة. علاش بالخفة؟ خاطر انت ça y est تبرمجت وجيت في وقت تولي عندك حاجات راسخة حاجات راسخة في مخك و ça y est ما عادش تتبدل. وزيد على ذي الكل القرد اللي يتشعبط في راسك d'origine يكور contre ك. علاش؟ هو بطل العالم في البخل، ياكل كي البهيم، يموت على البنات والولاد، طماع، مغيار وحقود، وأهم حاجة malgré هذا الكل يقول I am the hero of the story، أنا البطل وأحسن مني ما فماش، وأطيب من قلبي ما فماش.